عندما تنام، تسترخي عضلات حلقك كثيرا حتى تنهار على الجدار الخلفي للحلق، مما يتسبب في تضييق مجرى الهواء. وعندما تستنشق الهواء يجب أن يمر عبر المساحة الضيقة، مما يتسبب في اهتزاز الأنسجة، وهذه الاهتزازات هي التي تنتج صوت الشخير. لذا إذا أمكن حاول النوم على جانبك بدلا من ظهرك، حيث يمكن أن يساعد هذا الوضع في منع لسانك وحنكك على الرخو والانهيار إلى الجزء الخلفي من الحلق، مما يقلل من صوت الشخير.